اهلا وسهلا بكم اصدقائي، معاكم مستر بادجي. اصدقائي جوه مصر وبره مصر، برحب بكم في عيادة بادجي وبقدم لكم في فيديو النهاردة اهم القواعد والاساسيات لتربية طيور الزينة عامة، سواء كانت بقى بادجي، كناري، كوكتيل، روس، فيشر، حسون، جاوة، زبرة، جميع انواع طيور الزينة. في قواعد كده واساسيات لازم تكون عارفها علشان تقدر تنجح، سواء كانت هواية او مشروع عايز تحقق منه الربح. قبل ما نبدأ في فيديو النهاردة بفكرك ان في سحب على جزئين عصافير مجانا او هدية من القناة لمتابعينا بمجرد ما نوصل ل100 ألف مشترك. فانزل دلوقتي اشترك في القناة وفعل زر الجرس، اعمل لايك للفيديو وسيب كومنت علشان السحب هيكون على اي فيديو عشوائي بداية من يوم ما اعلنا عن المسابقة لحد ما نوصل ل 100 ألف مشترك. وقتها هأعلن ده طبعا، وهنبدأ نعمل سحب عشوائي على اي فيديو من الفيديوهات. فسيب كومنت واعمل لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يكون ليك فرص في الفوز بأحد الجزئين العصافير اللي هنقدمهم هدية لمتابعينا. خلينا على طول ننطلق في فيديو النهاردة ونتكلم عن أهم القواعد والأساسيات لتربية طيور الزينة أو عصافير الزينة عامة. بقى مش هنحدد نوع معين، جميع الأنواع. أول حاجة، اشتري وربي النوع اللي بتحبه. ما تدورش على حاجة ده بيربي فلان، ده بيربي كويس، ده سهل، ده صعب، انا هعمل زي صاحبي. مالكش دعوة بالحاجات دي كلها، ربي الحاجة اللي حبيتها واللي استأنستها، لا عشان تتعامل معاها بحب، وبالتالي تقدر ان انت توفر لها احتياجاتها. وعندك اليوتيوب مفيش حاجة فيه مش موجودة. اي معلومة محتاجها طبعا مع الخبرات هتستفيد اكتر، ولكن اي معلومة محتاجها هتلاقيها موجودة على اليوتيوب. تاني حاجة، اشتري العصافير من حد معرفة وثقة علشان ما يضحكش عليك، خاصة لو ما عندكش خبرات. ومفيش حد فينا في مجالنا ده، سواء كان هواية او يعني كمشروع ربحي، ما نضحكش عليه في الطيور. كل الناس اللي اعرفها وكل الناس اللي اتعاملت معاها يعني وقعوا في مشاكل وفي خداع في الموضوع ده بالذات. وانا طبعا يا من ضحك عليا في الموضوع ده، بس طبعا الواحد مع الوقت بيكتسب خبرات اكتر. افتكر اول جوز عصافير جبته كان عندي حوالي 10 سنين او 12 سنة، وطبعا انضحك عليا فيه ولكن كان درس ليا طبعا. خلينا نكمل باقي القواعد. لو مش هتقدر تفضي نفسك ساعة في اليوم للعصافير، يبقى بلاش تشتري او تربي من الاول. وطبعا ساعة دي مقياس، مش ساعة 60 دقيقة، ساعة يعني وقت مخصص للعصافير، لان اللي عنده جوز غير اللي عنده اتنين غير اللي عنده 10. لو عندك جوز عصافير 5 دقايق 10 دقايق هتقدر تهتم بيهم. خاصة لو بتحب الموضوع ده هتلاقي نفسك اصلا بتقعد جنبهم كده بالساعات بس تتفرج عليهم. فلازم يكون عندك وقت تهتم بالعصافير دي، لان هي ارواح هتكون مسؤولة منك وهتتسأل عنها، فلازم تهتم بيها وتعرف ازاي ترعاها. القفص كل ما كان اوسع واكبر كل ما كان مريح للعصافير. بنلاقي بقى قفص جميلة كده وحلوة وشيك ولطيفة. يعني ايه، يعني بتبقى كشكل بس، ولكن الشكل مش كل حاجة في تربية العصافير، لانك لو دورت على شكل مش هتحصل انتاج. فما تدورش على الشكل، ودور على راحة العصافير، وفي راحة العصافير هتلاقي المتعة والجمال. ممكن تلاقي لهم تجيب قفص جميل وشيك وكل حاجة، بس أهم حاجة يكون واسع. يعني ما ينفعش تربي كوكتيل في قفص بادجي، ما ينفعش تربي انجليزي في قفص نورمال، ما ينفعش تربي كناري في مثلا مكان او قفص ما فيهوش المساحة الكافية لحرية الحركة. خاصة إن عصافير الكناري من العصافير اللي بتليس وبتشحم بسرعة على عكس باقي العصافير. ندخل للقاعدة رقم 5. اهتم جدا بالنظافة للقفص مرة في الأسبوع على أقل تقدير، والأكالة والمسقى تنظفها يوميا. يوميا تنظف الأكالة والمسقى، لأن هو وارد إن هما يعملوا الفضلات أو يعملوا عملية الإخراج فيها، ويبدأوا إن هما ياكلوا منها بعدين. فلازم تغيرها عشان لو في أي فيروسات أو ميكروبات أو جراثيم تكون تخلصت منها، وتغسلها كويس. ما تلفش الدنيا، لا اغسلها كويس واهتم بيها لدرجة إن أنت تبقى شايف إنك تقدر تشرب من المسقى دي، إنك تقدر تملى منها كوباية كده وتشرب كده من المسقى دي مباشرة. وطبعا كل ما تكون مهتم بالحاجة كل ما هتاخد منها اكتر. لو سواء كان هواية، طبعا اللي بيحب حاجة بيهتم بيها جدا، او مشروع ربحي، كل ما اهتميت بمشروعك اكتر كل ما كانت الارباح افضل طبعا.
اما القفص فلازم تنضفه اسبوعيا، علشان طبعا الفضلات ما تتراكمش وتكون حشرات، وممكن الفضلات لو تراكمت هما ممكن ياكلوا منها كمان وتسبب لهم مشاكل معوية. بالنسبة للمية في الصيف بتتغير مرتين في اليوم على الأقل، مرتين، لأن درجة حرارة الجو بتسخن المية، وطبعا الطيور لو شربت مية سخنة الموضوع ده ميبقاش حلو بالنسبة لهم وبيسبب لهم مشاكل تنفسية ومعوية، فلازم تغير مرتين في اليوم. يعني مثلا ممكن مرة الصبح ومرة بعد ما تيجي من الشغل، بحيث ان المية ما تبقاش سخنة عندهم. ما تحطش المية او القفص في الشمس المباشرة خاصة في فصل الصيف. القاعدة رقم 7، تنويع التغذية مهم جدا، وكنا عملنا فيديوهات وحلقات عديدة جدا في الموضوع ده. اتكلمنا لازم نهتم بالخضروات والفواكه، لازم نشكل، ما ينفعش نعتمد فقط على البلكم والفلارس والدنيبة، ما ينفعش يكون اعتمادك فقط على الحبوب، لازم خضار وفواكه، بيض مسلوق بالبقسماط، حبوب مستنبتة زي حبوب الحلبة طبعا مهمة جدا، او ممكن تعملها منقوعه، مش لازم لو بتعرفش تستنبت انقعها مثلا لمده 24 ساعه كده وغير لها الميه وقدم لهم الحبوب المستنقعه. ابرزها الحلبه طبعا، في ناس بتنقع غله، في حاجات كتير ممكن نبقى نتكلم عنها على وجه الخصوص. وفي حاجه طبعا اسمها بذور الطاقه، دي بتجيبها جاهزه من عند محلات العصافير، او لو بتنزل سوق، سواء كان بقى سوق السيدة عائشة او اي سوق لمحافظة تانية. غالبا في كل محافظة بيكون ليها سوق، ابرز المحافظات اسكندرية، المحلة الكبرى، في طبعا في سوق كمان فين، في بنها على ما اعتقد، في كذا كذا محافظة ليها يعني سوق، وطنطا طبعا ليها سوق، ولكن غالبا طنطا بيكون تبع المحلة. رقم 8، اهتم بنظافة القفص والمسقى والأكالة، ويمكن دي تاني مرة أقولك الموضوع ده، لأن الموضوع مهم جدا. النظافة هي أهم حاجة. الفاش لو وصل للعصافير هيقضي على عصافيرك وهيقضي على إنتاجك. النظافة مهمة جدا، عشان لو أكلوا من الفضلات بتاعتهم هتسبب لهم مشاكل معوية. رقم 9، لازم تتابع أي تغيرات صحية والأعراض المرضية، عشان كل ما تتدخل في الموضوع أسرع هتقدر تعالجه وتحصل على نتائج جيدة في وقت وجيز. لو تكاسلت وما اهتمتش وشفت مثلا العصفور كاشش او واقف في الركن او ما بياكلش او في اي تغيير على هيئته الخارجية، وما اهتمتش وما حاولتش تعرف، هتسبب نفسك مشاكل، ولو عنده عدوى ممكن ينقلها لباقي الطيور عندك. وطبعا احنا دايما بنقول الوقاية خير من العلاج، فانت اهتم برفع المناعة والحاجات دي كلها، والحاجات اللي بتقوي مناعة الطائر زي الفيتامينات ورفع المناعة ومضاد السموم، علشان تتجنب الموضوع ده. واهتم طبعا بالمضاد الحيوي الطبيعي، اللي هي الوصفة بتاعتنا الجميلة اللي بنعملها كل مرة، واللي بتكون عبارة عن التوم مع العسل مع الزنجبيل او الحلبة او الليمون. طبعا الحاجات دي كلها بتكون مضادات حيوية طبيعية. رقم 10 واخر قاعدة معانا النهاردة، خلي بالكم يا جماعة، القواعد دي عبارة عن 4 اجزاء تقريبا. النهاردة بس في جزء منها، هيبقى في 3 اجزاء هننزلهم كل يوم جزء ان شاء الله. لازم تتابع اي تغيرات في سلوك العصفور، يعني مش بس في مرضه، في سلوكه. هل هو شرس؟ هل هو بيغرد كتير؟ هل هو بيهاجم الطيور التانية؟ هل الذكر بيهاجم الأنثى ولا بيلعب معاها؟ لازم تتابع سلوكه وتعرف ايه المشكلة. خايف ولا مطمن؟ بيتحرك كتير في القفص ولا هادي؟ الحاجات دي كلها لازم تتابعها، ومع الخبرة هتعرف العصفور عايز ايه بالظبط. وبكده اكون خلصت معاكم فيديو النهارده، واللي هو الجزء الاول فقط من مجموعه وقواعد تربيه طيور الزينه. هنزل لك كمان 3 اجزاء على الجزء ده، يعني 4 اجزاء. تابع الاجزاء كلها. لو شفت الفيديو ده وانا لسه ما نزلتش الاجزاء التانية، استنى الاجزاء التانية. لو كنت خلاص نزلت الاجزاء كلها، انزل في وصف القناه هتلاقي رابط القواعد كلها موجوده. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان تشترك معانا في سحب على جوزين عصافير هدية بمجرد ما نوصل ل100 ألف مشترك. اعمل لايك وسيب كومنت عشان تكون ليك فرصة، لأن السحب هيكون على أي فيديو عشوائي من فيديوهاتنا من وقت ما أعلنا عن المسابقة لحد ما نوصل ل100 ألف مشترك. وقتها طبعا هيكون ده على مسمع ومرأة منكم جميعا. لو لسه مبتدئ في مجال تربية طيور الزينة، عملت لك كورس مكثف للمبتدئين في أساسيات تربية البادجي، ورابط الكورس ده هسيبه لك في صندوق الوصف. لو حابب تعمل مشروع ربحي عشان تحقق أرباح ويكون لك دخل إضافي بجوار شغلك،
عملت لك دراسة جدوى من الهواية إلى الاحتراف، عبارة عن 3 أجزاء هتستفيد منه جدا عشان ما يفوتكش أي معلومة أو أي مشكلة ممكن تواجهك وتسبب لك خسائر بعد كده. في مجموعات أو في قوائم تشغيل مختلفة، زي كل يوم معلومة جديدة وفقرة سؤال وجواب، ودول بيكون عبارة عن أسئلة سألها لي بعض المتابعين، فأنا برد عليهم في فيديوهات علشان الناس كلها تستفيد وما تكونش الفايدة بس مقتصرة على اللي سألني السؤال ده. لو عندك سؤال سيبهولي في الكومنتات برد عليك في الحال، لو الأمر يستدعي فيديو بعمل فيديو بنزله على القناة. واشوفكم الفيديو الجاي في عيادة بادجي.